السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا محمود عباس وأنت بتتفرج على سلسلة شرح دروس اللغة الفرنسية للصف الأول الثانوي. تعالوا نبدأ مع بعض كده. أول درس عندك في القواعد اللي هو إزاي أنا بعمل الجملة. الجملة بتتكون من 3 حاجات اللي هم الفاعل، السوجي والفيرب والكومبليمون. الفاعل والفعل والمفعول. طبعا الفاعل عندي بيبقى يا إما اسم يا إما ضمير. اي اسم ممكن يجي فاعل في الجمله سواء عاقل او كان غير عاقل. يعني مثلا انا ممكن اقول لك احمد اليف، احمد بيكون تلميذ، احمد هنا هو الفاعل. ممكن اقول لك مثلا لجيبت اون افريك، مصر بتكون في افريقيا. هنا الفاعل كلمه لجيبت جت فاعل عادي خالص مع انها غير عاقل. اذا اي اسم ممكن يجي فاعل في الجمله. بعد كده عندنا الضمائر اللي احنا بنسميها ضمائر الفاعل اللي هي جو وتي وإيل وإل ونو وفو وإيل افيك اس وإيل افيك اس اللي هي إيل وإل. تاني جو تي إيل إل نو فو إيل إل. طبعا جو اللي هي أنا، وتي اللي هي أنت، وإيل اللي هي هو، وإل اللي هي، ونو اللي هي نحن، وفو اللي هي أنتم، وإيل افيك اس اللي هي هم، وإيل افيك اس اللي هي هن. بعد كده عندنا الأفعال. عندنا بعض الأفعال زي مثلا فيرب ايمي اللي هو يحب، زي ادوري اللي هي يعشق، زي جوي اللي هو يلعب، زي بارلي اللي هو بمعنى يتكلم، زي ريجاردي اللي هو بمعنى يشاهد. لو أنا عايز أقول مثلا أنا أشاهد المباراة، المفروض هقول أنا اللي هي جو، يشاهد اللي هي ريجاردي، المباراة اللي هي لو ماتش. طبعا ترتيب الجملة كده صح، جبت الفاعل وبعدين الفعل وبعد كده المفعول. بس الجملة كده غلط. ليه؟ لأن الفعل اللي عندي اللي هو فيرب ريجاردي ده كده اسمه فعل في المصدر، وأنا ما ينفعش إن أنا أحط الفعل في المصدر. الفعل لازم يتصرف. طيب ايه العامل المشترك ما بين الافعال دي كلها؟ العامل المشترك ما بين الافعال دي كلها ان الافعال دي كلها بتنتهي بالاو، ودي بنسميها افعال المجموعه الاولى. يبقى افعال المجموعه الاولى هي الافعال التي تنتهي بالاو. تعالوا نشوف كده بنصرف الفعل ازاي. مثلا عندنا فيرب زي جوي اللي هي بمعنى يلعب. طب انا عايز ابدا استخدم الفعل ده في الجمل، لازم اصرفه الاول. اول حاجه بنحذف الاو مع كل الضمائر طبعا، وبنضع النهايات. النهايات دي ثابته مع كل الضمائر، مع الج اللي هي الاو، ومع التي او اس، ومع الايل والال اللي هي الاو، ومع النو او ان اس، ومع الفو او زد، ومع الافيك اس والافيك اس او ان تي. اظن الكلام واضح. بنحذف الاو وبنضع النهايات. وقف الفيديو وصرف الافعال دي وبعد كده شغل الفيديو تاني وشوف انت صرفت صح ولا غلط. تعالوا نشوف مع بعض اسئله على الدرس ده. تعالوا نشوف السؤال التاني. بيقول لي جو نقط ميزامي لو ماتان. طبعا جو النهايات بتاعتها اللي هي الاو، يبقى التانية اللي هي سالي. رقم 2 إيل نقط لو ماتش أستاذ. طبعا مع إيل افيك اس اللي هي ان تي، يبقى نختار اللي هي الأخيرة ريجارد. رقم 3 إيل نقط لو فرونسي، هو إيه؟ اللغة الفرنسية، يبقى إيل أدور، هو بيعشق اللغة الفرنسية، إيل أدور. رقم 4 نو نقط لو بيراميد، نو نقط لو بيراميد. طبعا مع النو الفعل اخره او ان اس، يبقى نختار الاولى. رقم 5 لتوريست نقط لبيراميد. طبعا لتوريست اللي هم معناهم السياح، يبقى بيساوي إيل افيك اس اللي هي هم، يبقى ان تي، يبقى التانية. رقم 6 سامي نقط اورسترون. سامي اللي هي هو، يبقى بيساوي إيل، يبقى الأو، يبقى نختار اللي هي الأولى. سامي مونج او ريستورون، سامي بياكل في المطعم. السؤال رقم 7 بيقول لي سامي ايه سارة، ده كده اسم جمع بيساوي اي لافيك اس، يبقى الفعل اخره ان تي، يبقى الفعل اخره ان تي. رقم 8 tu نقط او ريستورون افيك تي كوبان. مع التي طبعا الفعل بيبقى اخره الاو اس اللي هي الاخيره.
رقم 9 فو نقط او فوتبول او كلوب. مع الفو الفعل بيبقى اخره او زد اللي هي الاخيره. رقم 10 نو نقط او فوتبول. طبعا نو يبقى الفعل اخره او ان اس اللي هي الثانيه. رقم 11 زوي نقط دو فيلم على تلفزيون. زوي طبعا ده اسم مفرد بيساوي ال هي تشاهد يبقى ريجارد اللي هي الاخيره. رقم 12 صوفي نقط لونجلي. صوفي برضو بيساوي اللي هي ال يبقى الفعل اخره حرف ال اللي هي الاولى. رقم 13 صوفي اي جون نقط لونجلي. صوفي اي جون طبعا ده كده اسم جمع بيساوي اي لافيك اس، اذا الفعل هيبقى اخره ان تي اللي هي الاخيره. واحد من اهم الافعال اللي عندك في الفرنساوي اللي هو بمعنى يكون. تعالوا نشوف مع بعض. تصريف فيرب اتر اللي هو je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. تاني je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. طيب احنا بنستخدم فيرب اتر ده في اول حاجه ان احنا بنتكلم عن الوظائف. لما بنتكلم عن وظيفه بنستخدم فيرب اتر. يعني مثلا لو انا بقول انا اكون مدرس اقول je suis professeur. لو انا عايز اقول مثلا انت تكون طالب اقول لك tu es élève. tu es élève. عايز اقول هي تكون تلميذه اقول elle est élève. elle est élève. عايز اقول هو يكون طبيب اقول il est médecin. il est médecin. إذا بنستخدمها مع الوظائف وكمان بنستخدمها مع الجنسيات. يعني عايز أقول مثلا أنا أكون مصري أقول je suis égyptien. je suis égyptien. ممكن أقول nous sommes égyptiens. إحنا مصريين nous sommes égyptiens. وممكن كمان بنستخدمها مع الصفات. بنستخدمها مع الصفات لو انا هوصف حاجه استخدم فيرب اتر. مثلا عايز اقول البنت تكون اجتماعيه هقول لا في اي سوسيابل. البنت تكون اجتماعيه. تعالوا نشوف مع بعض حل اسئله على الدرس ده وما تنساش تتابع الفيديو للاخر عشان تراجع الكلمات وتعرف تحل القواعد كويس، ونطق الكلمات هتلاقيها في اخر الفيديو فتابع معايا. تعالوا نشوف مع بعض حل التدريبات. اول سؤال بيقول لي جو نقط كونتون. كلمة كونتون اللي هي بمعنى مسرور طبعا هتبقى جو سوي كونتون. انا اكون مسرور. رقم 2 منى نقط بيتيت. منى بتكون صغيرة. اذا طبعا منى بتساوي ال في التصريف في الضمائر، اذا اختار او اس تي. منى اي بيتيت. tu نقط élève. أنت هل أنت تلميذ؟ طبعا هتبقى tu es اللي هي الأولى. tu es élève. il نقط égyptien. il طبعا UST يبقى il est égyptien يعني هو يكون مصري. رقم 5 nous نقط égyptien. تمام هتبقى nous sommes égyptiens. vous نقط français. تمام هتبقى vous êtes français. هل أنت فرنسي أو هل حضرتك فرنسي. سامي أحمد نقط deux amis. طبعا سامي وأحمد ده بيساوي il avec s في التصريف، إذا أختار sont اللي هي التانية. سامي أحمد sont deux amis بيكونوا أصدقاء. زوي فانسون نقط élève برضو ده بيساوي il avec s، إذا أختار برضو sont. ياسمين نقط absent. كلمة absent يعني غيبة. ياسمين بتكون غيبة، إذا نختار st. ياسمين est absent. تعالوا نشوف مع بعض تصريف فيرب افوار. فيرب افوار فعل من الافعال المهمة جدا في الفرنساوي اللي هو بمعنى يملك. تصريف فيرب افوار اللي هو j'ai, tu as, il a, elle a. تصريف فيرب افوار اللي هو j'ai, tu as, il a, elle a, nous avons, vous avez, ils ont, elles ont. ده تصريف فيرب افوار. وبنستخدم فيرب افوار في ان انا بستخدمه مع الملكيه. يعني لو انا عايز اقول مثلا انا عندي اخ هقول j'ai un frère. انا عندي اخ. عايز اقول مثلا هو عنده اخت يبقى هقول
il a une sœur. هو il a une sœur. عايز اقول انا معايا قلم هقول j'ai un stylo. j'ai un stylo. عايز اقول انا معايا كراسة اقول j'ai un cahier. عايز اقول احنا عندنا حصة فرنساوي اقول nous avons un cours de français. nous avons un cours de français. وكمان بنستخدمه مع العمر. الاول لو انا بسأل عن العمر بسأل بأداة استفهام اسمها quel âge as-tu. quel âge as-tu. quel âge as-tu يعني ما عمرك. quel âge as-tu. ولما بنيجي نرد بنقول j'ai 15 ans j'ai 16 ans وهكذا. تعالوا مع بعض كده نحل أسئلة على verb être و verb avoir ولاحظ الفرق ما بينهم وركز جدا في الجمل اللي احنا هنحلها مع بعض. أول سؤال بيقول لي كالاج نقط تي، طبعا هتبقى كالاجتي. كالاج تي. نو نقط أنو فالامي، احنا ايه صديق جديد، يبقى طبعا هتبقى احنا عندنا صديق جديد يبقى nous avons un nouvel ami. رقم 3 j'ai نقط une sœur، طبعا هتبقى j'ai une sœur يعني أنا عندي أخت. رقم 4 il نقط un stylo، هتبقى il a un stylo هو معاه قلم. رقم 5 nous نقط 15 ans، احنا ايه 15 سنة يبقى nous avons 15 ans. رقم 6 vous نقط de cahier، انتم ايه كراستين يبقى vous avez. رقم 7 سامي نقط ان اورديناتور اللي هو كمبيوتر يبقى سامي عنده كمبيوتر. طبعا سامي بيساوي ايه في التصريف يبقى سامي ان اورديناتور. رقم 8 نقط ان كوبين، طبعا هتبقى جو اللي هي الأخيرة. خلي بالك قلنا قبل كده ان الجو تتحول الى جي ابوستروف اذا جاء بعده فعل مبدوء بحرف متحرك، طبعا تبقى جي ابوستروف اللي هي الاخيره. رقم 9 نقط ان كاماراد، طبعا تصريف فيرب افوار اللي هو مع الايل اللي هي بتبقى يبقى اقول إيلا ان كاماراد هو عنده زميل. رقم 10 إيل نقط ان كور دو فرونسي، حصة فرنساوي يبقى هم عندهم ils ont un cours de français. تعال نشوف السؤال الثاني. رقم 1 بيقول لي ال نقط كونتونت، خلي بالك من تصريف فيرب افوار وفيرب اتر. طبعا انا بقول هي ايه مسرورة يبقى هي تكون يبقى اللي هي استي. رقم 2 ال نقط ان ليفر، هي ايه كتاب يبقى هي عندها يبقى فيرب افوار يبقى إلا اللي هي الأولى. رقم 3 نو نقط دو ستيلو، احنا ايه اقلام يبقى احنا معانا فيرب افوار يبقى نو زافون. طب احنا ايه تلاميذ إلاف يبقى احنا بنكون يبقى فيرب اتر يبقى نو سوم إلاف. فو نقط بروفيسور، طبعا هتبقى فوزات هل حضرتك مدرس فوزات بروفيسور. رقم 6 فو نقط 25 ans، طبعا برضو هل حضرتك عندك 25 سنة يبقى vous avez، هنا استخدم فيرب avoir مع العمر. رقم 7 جون نقط une nouvelle maison يعني منزل جديد يبقى جون عنده منزل جديد يبقى اللي هي الأخيرة. رقم 8 جون et sa famille، جون وعائلته عندهم منزل جديد يبقى جون et sa famille ont اللي هي التانية. طيب رقم 9 جون et moi دي اللي هي بمعنى أنا، moi يعني أنا، يبقى أما أقول لك أنا وجون يبقى نحن يبقى avant un examen عندنا امتحان يبقى طبعا نحن لينو. أما أقول جون et moi أنا وجون إيه بروفيسور بنكون مدرسين طبعا يبقى فيرب être يبقى سوم، اختار الأخيرة جون et moi sommes professeurs. طيب جون et toi، طبعا كلمة toi دي بمعنى أنت يبقى اما أقول لك أنت وجون يبقى أنتم ديت اللي هي فو يبقى فوزات اللي هي الأولى. رقم 12 il نقط un cours de français، un cours de français اللي هي بمعنى حصة اللغة الفرنسية يبقى ils ont هم عندهم حصة فرنساوي.
السؤال ادوات النكره اللي هي الان او الان او الدي. طبعا الان بتيجي قبل المفرد المذكر، والان بتيجي قبل المفرد المؤنث، والدي بتاتي قبل الاسم الجمع بنوعيه. اما ادوات المعرفه اللي هي اللو واللا والال ابوستروف والال يو اس. طبعا اللو بتاتي قبل الاسم المفرد المذكر، واللا قبل الاسم المفرد المؤنث، والال ابوستروف بتيجي قبل الاسم المفرد المبدوء بحرف متحرك، والال يو اس بتيجي قبل الاسم الجمع بنوعيه. اول فرق ما بين ادوات النكره وادوات المعرفه ان ادوات النكره ليس لها معنى، يعني ما بتترجمش في الجمله. مثلا كلمة زي انجرسون، انجرسون اللي هي بمعنى ولد. اما ادوات المعرفة بتترجم بمعنى اللي هي لو انا قلت لو جارسون بيبقى معناها الولد. تاني فرق ان ادوات النكرة لا تأتي في بداية الجملة، اما ادوات المعرفة هي اللي بتيجي في بداية الجملة. يبقى احنا دلوقتي قلنا ادوات النكرة اللي هي الان او الان او الدي. الان بتأتي قبل الاسم المفرد المذكر، الان بتأتي قبل الاسم المفرد المؤنث، والدي بتيجي قبل الاسم الجمع بنوعي. وادوات المعرفة اللي هي اللو تأتي قبل الاسم المفرد المذكر، واللا بتأتي قبل الاسم المفرد المؤنث، والال ابوستروف بتأتي قبل الاسم المفرد المبدوء بحرف متحرك، ال اس اللي تأتي قبل الاسم الجمع بنوعي. تعالوا نعرف مع بعض ليه احنا بنحط الادوات قبل الاسماء. دي 3 جمل. كلمة امي دي بمعنى صديق، والكلمة دي بمعنى صديقة، والكلمة دي بمعنى اصدقاء. لو احنا جينا نطقناها هنقول جي امي، جي امي، جي امي، يعني التلاتة اتنطقوا بنفس النطق، لان طبعا الحروف الساكنة لا تنطق في نهاية الكلمة. الاس هنا مش هتنطق. طيب امال افرق ازاي؟ هفرق ازاي ما بين المفرد المذكر والمفرد المؤنث او الجمع؟ اللي هيفرق او اللي هيعرفني هي الادوات. يعني لو انا قلت جي انامي، دي كده معروفة ان هي مفرد مذكر. ولو قلت جي انامي دي معروفة ان هي مفرد مؤنث. ولو قلت جي دوزامي يعني دي بتيجي مع الجمع، عرفتني ان هي الجمع. تعالوا نشوف مع بعض الفرق ما بين ادوات النكرة وادوات المعرفة. اول فرق ان ادوات النكرة ليس لها معنى، يعني الان ده هي ما بتترجمش. كلمة ان جارسون بمعنى ولد، الان ما بتترجمش. اما ادوات المعرفة تأتي بمعنى اذا كلمة لو جارسون بيبقى معناها الولد. طيب لو احنا ده اول فرق. طيب لو احنا كملنا الجملة قلنا ان جارسون اي فرونسي، ولو قلنا لو جارسون اي فرونسي، ترجمة الأولى بمعنى ولد يكون فرنسي، أما التانية الولد يكون فرنسي. طبعا الإجابة التانية أو الجملة التانية هي اللي صح، مفيش حاجة اسمها ولد يكون فرنسي. إذا الفرق التاني إن أداة النكرة لا تأتي في بداية الجملة، أما أداة المعرفة هي اللي بتيجي في بداية الجملة. زي ما أقول مثلا إيلا نقط ليفغ، طبعا كلمة ليفغ اللي هو كتاب مفرد مذكر، إذا أختار اللي هي الأولى. رقم 2 نقط ليفغ اي نوفو، اتفقنا إن كلمة ليفغ مفرد مذكر، طبعا ما ينفعش أختار لأن لا تأتي في بداية الجملة، إذا أختار لو اللي هي الأخيرة. إيلا نقط أمي، كلمة أمي دي مفرد مؤنث، إذا أختار إيلا أمي، هو عنده صديقة. طب لو قلت نقط أمي دو سارة إيجيبسيان، عايز أقول صديقة سارة بتكون مصرية. هنا طالما جاية في بداية الجملة يبقى لازم أجيب أداة معرفة. طبعا هنا الكلمة مبدوءة بحرف متحرك، إذا أختار اللي هي الأبوستروف اللي هي التالتة. لو أنا جيت قلت لك جي نقط كاييه هتقول لي طبعا أن كاييه، جي أن كاييه. ولو سألتك قلت لك أن كاييه بمعنى هتقول لي كراسة، وكلمة كراسة في العربي مؤنث، أما في الفرنساوي مذكر اللي هي أنا جايب لك المثال ده علشان حاجتين. أول حاجة إنك تعرف إن مش كل الأسماء اللي في العربي المذكر بتبقى في الفرنساوي مذكر، أو لو في العربي مؤنث بتبقى في الفرنساوي مؤنث. أحيانا بتبقى الكلمة معكوسة، يعني ممكن تلاقيها في العربي مذكر وفي الفرنساوي مؤنث والعكس.
الحاجة التانية انك لازم تحفظ الكلمة بالأداة. زي المثال ده، انا لما جبت لك كلمة قاييه على طول قلت لي ان قاييه، لانك انت حافظ الكلمة بالأداة بتاعتها. يعني مثلا عندك اهو الاسم المذكر في اللغة الفرنسية ليس بالضرورة، يعني مش ضروري ان هو يكون مذكر في اللغة العربية. يعني زي انسك مذكر في الفرنساوي ومؤنث في العربي. وهتلاقي كلمات العكس، مثلا كلمة زي ان كلاس مؤنث في الفرنساوي ومذكر في العربي، وهكذا. الحل انك تحفظ الكلمة بالأداة. بعد كده تعالوا نشوف مع بعض تأنيث الأسماء. بعد كده عندنا تأنيث الاسم. درس سهل خالص. قال لي بيؤنث الاسم بإضافة حرف الأ إلى آخره. يعني لو أنا عايز أأنث الاسم بحط في الآخر حرف الأ، زي أنا مي صديق. ولا لو أنا عايز أأنثها طبعا الأ هتبقى إن، وأحط في الآخر حرف الأ. كلمة زي أن فوازان اللي هو جار، لو أنا عايز أأنثها الأ هتبقى إن، وفوازان هتبقى فوازين. تاني حاجة الاسم اللي بينتهي بحرف ال بيبقى كما هو عند التأنيث، الأداة بس هي اللي بتتغير. زي مثلا كلمة أنيليف، أنيليف يعني تلميذ، لو أنا عايز أنسها الأ هتبقى إن، وإليف زي ما هي. كلمة زي أن كاماراد اللي هو بمعنى زميل، الأ هتبقى إن، وكاماراد هتفضل زي ما هي عشان الأ من أصل الإيه الكلمة. بعد كده عندنا في أسماء بتتغير خالص في التأنيث، زي كلمة أنكوبان اللي هو بمعنى رفيق، أنكوبان. قال لي بتبقى إنكوبين، إنكوبين. زي أمباغ اللي هو أخ، بيبقى إنماغ أم. زي أنجرسون ولد، بتبقى إن في اللي هي بنت. زي أم مسيو بتبقى إن دام. زي أم فرير أخ، بتبقى إن سير اللي هي أخت. تعالوا نشوف كده حل التدريبات في المذكرة صفحة 16. أول سؤال بيقول لي سي نقط بروفيسور. طبعا كلمة بروفيسور مفرد مذكر، إذا أختار سيتان بروفيسور، هذا مدرس. سي نقط ميزون، كلمة ميزون اللي هو منزل مفرد مؤنث، إذا أختار إن ميزون. سي نقط كاييه، كلمة كاييه مفرد مذكر، إذا أختار اللي هي سيتان كاييه. نقط في جولي، طبعا كلمة في مفرد مؤنث، بس طالما جاية في بداية الجملة إذا أختار أداة معرفة اللي هي لا، يبقى أقول لا في جولي، البنت تكون جميلة. سي نقط استيلو، هذا قلم، كلمة استيلو مفرد مذكر، إذا أختار الأولى اللي هي رقم 7. نقط ليفر نوفو، كلمة ليفر، كلمة ليفر مفرد مذكر وجاية في بداية الجملة، إذا هحتاج أداة معرفة اللي هي لو. رقم 8 je vais à نقط école، أنا أذهب إلى المدرسة. je vais هتبقى à l'école، الأبوستروف. je vais à نقط hôtel، كذلك برضو hôtel طالما مبدوء بحرف الأش إذا تعامل معاملة المتحرك، يبقى اختار التانية اللي هي الأبوستروف. السؤال رقم 10 جي نقط أمي فرنسي، طبعا كلمة أمي جمع إذا اختار دي اس اللي هي الأخيرة. رقم 11 إيلا نقط أمي، كلمة أمي مفرد مذكر، إذا اختار الأولى. 12 إيلا نقط أمي، أمي دي مؤنث اللي هي بمعنى صديقة، مفرد مؤنث يبقى أحط التانية. 13 إيلا نقط كوبين، برضو كوبين مفرد مؤنث، إذا أختار التانية اللي هي إن. 14 إيلا نقط كوبان، كلمة كوبان مفرد مذكر، إذا أختار الأولى اللي هي رقم 15 نقط إليف سون سوريون، طبعا كلمة إليف جمع، إذا أختار أداة معرفة اللي هي لي، ما ينفعش دي اس لأن دي اس لا تأتي في بداية الجملة، يبقى أقول les élèves sont souriants. أما لو أنا قلت نقط إليف بافار، طبعا هنا كلمة إليف هي مفرد مبدوءة بحرف متحرك، إذا تاخد الأبوستروف، أقول إليف بافار. رقم 17 إيلا طبعا بتيجي مع المذكر، إذا أختار تمام ليفر، لأن ليفر بتيجي معاها مفرد مذكر. أما السؤال اللي بعده بيقول لي إيلا إن، كلمة إن بتيجي مع المؤنث، والمؤنث اللي عندي اللي هي كلمة كوبين. بعد كده إيلا دي بتيجي مع الجمع، إذا أختار كوزان،
يبقى دي كوزان اللي هي الجمع. هنشوف النهاردة مع بعض درس من الدروس المهمة جدا وهو صفات الملكية. في جمل ما ينفعش المعنى يكمل إلا لو استخدمت صفات الملكية، زي مثلا لو أنا قلت لك الجملة دي، لو أنا قلت جيم نقط بير، لو أنا قلت جيم أمبير، طبعا أمبير اللي هو بمعنى أب. لو أنا قلت لك أنا أحب أب، طبعا ملهاش معنى. طيب هنشيل الان ونحط أداة المعرفة اللي هي لو. لو أنا قلت جيم لو بير بيبقى معناها أنا أحب الأب، طبعا برضو ملهاش معنى. المفروض إن أنا أقول أنا أحب أبي. طيب الجمل اللي زي دي لازم استخدم معاها صفة الملكية. صفات الملكية زي مثلا في الإنجليزي اللي هي كلمة ماي ويور وأور وهكذا. طيب صفات الملكية في الفرنساوي اللي هي مع الجو بتبقى مون، ما، مي، ومع التي بتبقى تون، تا، تي، ومع الإل والإل بتبقى سون، سا، سي. تعالوا نشوف مع بعض. تعالوا نشوف مع بعض صفات الملكية. صفات الملكية مع الجو اللي هي مون وما ومي، ومع التي تون، تا، تي، ومع الإل والإل سون، سا، سي. طبعا المون والتون والسون بتيجي مع المفرد المذكر، وما وطا وصا بتيجي مع المفرد المؤنث، ومي وتي وسي بتيجي مع الجمع بنوعيه. اهم حاجة تعرفها انك لما تيجي تختار صفة الملكية بتبص على الفاعل وبعد كده بتبص على المفعول. يعني مثلا هنا اما اقول لك جيم نقط بير، طبعا اول حاجة هبص لها هي الفاعل اللي هي الجي. الجي اتفقنا ان هي بيجي معاها مو او ما او مي، وكلمة باغ مفرد مذكر اذا اختار مو. رقم 2 جيم نقط في، طبعا الفاعل اللي هو جي، وعندي كلمة في مؤنث اذا اختار ما. رقم 3 جيم نقط امي، طبعا جي تاخد مو او ما او مي، وكلمة امي جمع اذا اختار مي. رقم 4 il va au club، هي تذهب الى النادي avec نقط كوبين، طبعا الفاعل عندي اللي هو il بياخد سون او سا او سي، وكلمة كوبين مفرد مؤنث اذا اختار سا. 5 il va au club، هي تذهب الى النادي avec نقط كوبين، طبعا ال بتاخد سون او سا او سي، كلمة كوبين جمع اذا اختار سي. tu vas au club avec نقط فرير، طبعا الفعل عندي اللي هو tu بياخد ton او تا او تي، وكلمة فرير مفرد مذكر اذا اختار ton. رقم 7 tu vas au club avec نقط امي، الفعل عندي اللي هو tu تاخد ton او تا او تي، وكلمة امي جمع اذا اختار تي. وخلي بالك من الملحوظة اللي جاية دي، ان بتحول الما الى مو، والطا الى تون، والصا الى سون قبل الاسم المفرد المؤنث المبدوء بحرف متحرك. زي ما قلنا دلوقتي ان بتحول الما الى مو، والطا الى تون، والصا الى سون قبل الاسم المفرد المؤنث المبدوء بحرف متحرك. يعني هنا لما اجي اقول لك tu vas au lycée، هل تذهب الى المدرسة avec نقط امي، طبعا الفعل عندي اللي هو tu بياخد ton تا تي، وكلمة امي مذكر اذا اختار ton. رقم 9 بيقول لي tu vas au lycée avec نقط امي، tu ton تا تي، كلمة امي مفرد مؤنث اذا المفروض اختار تا، بس مش هينفع لان تا منتهية بحرف متحرك وكلمة امي مبدوءة بحرف متحرك، اذا اختار ton اللي هي الاولى. يبقى بتحول اهو الما الى مو، والطا الى تون، والصا الى سون قبل الاسم المفرد المؤنث المبدوء بحرف متحرك. زي ما اقول ايلام نقط ايكول، طبعا الايل تاخد سون سا سي، وكلمة ايكول مؤنث اذا هتاخد صا، بس طالما مبدوء متحرك تاخد سون اللي هي الاولى. رقم 11 نقط ماغ ميديسان، طبعا الفعل عندي اللي هو ماغ ودي مفرد مؤنث اذا اختار صا. رقم 12 نقط فرير إليف، كلمة فرير دي مفرد مذكر اذا اختار اللي هي مو، اما الباقي صا دي مؤنث وسي وتي دول جمع. تعالوا نشوف مع بعض بريزونتي
une personne أو présenter quelqu'un. إزاي أنا بقدم شخص. عندنا في أكتر من نوع من التقديم زي كلمة سي اللي هي بمعنى هذا أو هذه، ودي بيجي بعدها اسم مفرد مذكر أو مؤنث. أو سي سون ودي بيبقى معناها هؤلاء، ودي بيجي بعدها اسم جمع بنوعيه. أما كلمة voici اللي هي بمعنى ها هو أو ها هي بيجي بعدها اسم مفرد أو جمع بس بدون فعل. بعد كده عندنا اللي هي سي وسي سون وفواسي. سي بيجي بعدها اسم مفرد مذكر أو مؤنث، أما سي سون بيجي بعدها اسم جمع مذكر أو مؤنث. أما فواسي بيجي بعدها اسم مفرد أو جمع بس في شرط إن هو يبقى بدون فعل. يعني لما يجي يقول لي نقط ايه تان نوفو ستيلو، طبعا ايه اس تي يجي قبلها سي اللي هي الأخيرة. رقم 2 نقط سون ميزامي، نقط سون طبعا هتبقى سي سون اللي هي التانية. نقط ايه مون بروفيسور، طبعا ايه هتبقى سي ابوستروف اللي هي الأخيرة. رقم 4 نقط مون بروفيسور، طبعا ده كده اسم بدون فعل، إذا اختار فواسي. رقم 5 سي نقط علي إسامي هتبقى سي سون سي سون. رقم 6 إيل نقط علي إسامي هتبقى إيل صابيل علي إسامي. رقم 7 نقط مون كوبان علي، طبعا هتبقى سي اللي هي الأخيرة سي مون كوبان علي. رقم 8 نقط مون كوبان علي هتبقى فواسي لأن هنا ده اسم بدون فعل. رقم 9 نقط سون مفرير هتبقى سي اللي هي التانية سي سون. طب رقم 10 نقط مفرير، طبعا دي كده تبقى فواسي لأن جاي بعدها اسم بدون فعل. أول قاعدة في تأنيث الصفات بتؤنث الصفة بإضافة حرف الأو إلى آخرها. زي مثلا لما أقول إيلي بلون اللي هو الأشقر، إيلي بلون، لو أنا عايز أنسها هتبقى إيلي بلوند إيلي بلوند. تاني قاعدة عندنا الصفة التي تنتهي بحرف الأو تبقى كما هي عند التانيث، يعني من الآخر كده هتنفع مفرد مذكر وتنفع مفرد مؤنث. طبعا أول قاعدة قلنا بتؤنث الصفة عادة بإضافة حرف الأو إلى آخرها. يعني لما يقول لي مثلا معقوبين ايه نقط، طبعا دي كده مفرد مؤنث، يبقى اختار اللي اخرها حرف الأو اللي هي سوريونت. رقم 2 بيقول لي مون فوازان ايه نقط، طبعا مون فوازان ده كده مفرد مذكر، يبقى اختار المفرد المذكر اللي هي بافارد. رقم 2 الصفة التي تنتهي بحرف الأو تبقى كما هي. طبعا قلنا عندنا في صفات بتنتهي بحرف الأو زي كلمة تيميد، زي سوسيابل، زي سيرفيابل، زي رومانتيك، زي سيمباتيك، زي مانس اللي هو نحيف، زي ماجر برضو نحيف، زي شوف اللي هي أصلع. وكمان صفات الألوان زي جون وروز وروج وبيج. طيب في الحتة دي بيجيب لي الفاعل مفرد مذكر، يعني يقول لي مثلا مون بير اي نقط، وكل الصفات هتلاقيها بتنتهي بحرف الأو. طيب معنى كده تعرف ان في واحدة ما بتتغيرش اللي هي كلمة سيرفيابل. رقم 2 بيقول لي لو تي شير اي نقط، برضو هنا لو تي شير مفرد مذكر والصفات كلها بتنتهي بحرف الأو، يبقى تعرف ان في واحدة ما بتتغيرش، يعني تنفع مذكر وتنفع مؤنث، طبعا اللي هي كلمة جون. ثالث قاعدة معانا قال لي الصفة التي تنتهي بالأو أكسونت جي تؤنث بإضافة حرف الأو إلى آخرها، زي الصفات اللي هي أوردوني اللي هي بمعنى منظم، زي رونجي اللي هي بمعنى منظم أو مرتب، زي ميسكلي اللي هي بمعنى ذو عضلات. بعد كده عندنا الصفة اللي بتنتهي بالأو أكسونت جي يضاف لها حرف الأو، زي مثلا لما يجي يقول لي ما شامبر اي نقط، طبعا ما شامبر اللي هي حجرتي، طبعا كده مفرد مؤنث، يبقى اختار اللي اخرها حرف الأو اللي هي كلمة رونجي. اما لو قال لي ما شامبر اي نقط حجرتي بتكون نقط. طيب هنا جايب لي رونجي كرون بيتي كروند. في بعض الطلبة اول ما يقروا كلمة ما شامبر كده مفرد مؤنث
يختاروا الأولى على أساس إن هي بتنتهي بحرف الأ، بس خلي بالك طالما الأ عليها أكسون تجي كده تبقى مذكر، يبقى نختار طبعا الأخيرة اللي هي كروند. رابع قاعدة معانا الصفة التي تنتهي بالإكس تحول إلى اس او. خامس قاعدة معانا الصفة التي تنتهي بالإف تحول إلى في او. بعد كده عندنا صفات شاذة زي مثلا كلمة جرو اللي هو بمعنى سمين بتبقى جروس، زي كلمة رو بتبقى روس. بعد كده عندنا 4 صفات ما بيتغيروش في التأنيث اللي هي مارون اللون البني، شاتان بني الشعر، وسوبر اللي هي بمعنى رائع، وسيمبا اللي هو بمعنى لطيف. بعد كده عندنا صفات لا تتغير عند التانيث. في عندنا 4 صفات ما بيتغيروش في التانيث اللي هي كلمة مارون اللي هو اللون البني، وسيمبا لطيف، سوبر رائع، شاتان بني الشعر. زي ما اقول ماسار انوات، هنا بيجيب لي الفاعل مفرد مؤنث والصفات كلها ولا واحدة بتنتهي بحرف الأ. طبعا هنا نختار سيمبا لأن هي ما بتتغيرش في التأنيث. رقم 2 لا تخوس انوات، المقلمة بتكون برضو هنا الفاعل مفرد مؤنث وما فيش ولا صفة بتنتهي بحرف الأ. طبعا هنختار كلمة مارو لأن مارو لا تتغير عند التأنيث. تعالوا نشوف مع بعض كده حل الأسئلة. أول سؤال بيقول لي فادي ايه نوت، طبعا هتبقى سوسيابل لأن سوسيابل تنفع مذكر ومؤنث. رقم 2 داليا ايه نوت، طبعا هتبقى الأولى أوردوني اللي هي بمعنى منظمة أو مرتبة لأنها بتنتهي بحرف الأ. رقم 3 ستيفان ايه نوت، طبعا هتبقى سوريون لأنها مفرد مذكر. رقم 4 هاني ايه نوت، هاني مفرد مذكر إذا اختار الأولى سوريون، أما انتيليجونت وأردني ده كده مؤنث. رقم 5 ماتيلد ايه نوت، طبعا ماتيلد مفرد مؤنث إذا اختار جورموند اللي هي آخرها حرف الأ. رقم 6 إيلي نوت، طبعا مفرد مذكر إذا اختار الأولى. امباسيونت اللي هي غير صبور. رقم 7 لافي ايه نوت، لافي البنت مفرد مؤنث إذا اختار سوريونت اللي هي آخرها حرف الأ. رقم 8 مون فوازان ايه نوت، طبعا مفرد مذكر إذا اختار الأولى بافار. رقم 9 ما فوازين ايه نوت، طبعا مفرد مؤنث إذا اختار المؤنث اللي هي كلمة سوسيابل. رقم 10 رنا ايه نوت، طبعا مفرد مؤنث إذا اختار المؤنث اللي هي كلمة جورموند. تعال نشوف السؤال الثاني. أول سؤال بيقول لي ماتيلد ايه نوت، طبعا مفرد مؤنث إذا اختار التالتة اللي هي سوريونت مفرد مؤنث. رقم 2 سمير ايه نوت، طبعا سمير مفرد مذكر وكلهم بينتهوا بحرف الأ. طبعا اختار كلمة تميد لأن كلمة تميد تنفع مذكر وتنفع مؤنث. رقم 3 سميرة ايه نوت، طبعا هتبقى سوبر لأنها تنفع مذكر وتنفع مؤنث ولا تتغير عند التانيث. رقم 4 إيلا نقط كاماراد أردني، طبعا كلمة كاماراد تنفع مذكر وتنفع مؤنث، اللي هيعرفني إذا كانت مذكر ولا مؤنث الصفة اللي بعدها، دي كده مذكر إذا أختار اللي هي الأولى. أما رقم 5 بيقول لي إيلا نقط كاماراد أردني، كلمة كاماراد تنفع مذكر وتنفع مؤنث اللي هي زميل أو زميلة، أما كلمة أردني دي كده مؤنث إذا أختار إن اللي هي التانية. رقم 6 جي أنساك نوت، طبعا كلمة أنساك دي كده مفرد مذكر إذا أختار جري اللي هي الأولى. رقم 7 سامي ايه نوت، سامي ده كده مفرد مذكر إذا أختار رومانتيك لأن رومانتيك تنفع مذكر وتنفع مؤنث. رقم 8 أليكس ايه نوت، طبعا مفرد مذكر إذا أختار الأولى. رقم 9 مارتن ايه، طبعا مارتن ايه بافارد اللي هي الأولى. رقم 10 مارتين ايه نوت، طبعا مفرد مؤنث إذا أختار التانية اللي هي بافارد. عرفنا في الوحدة الأولى تأنيث الصفات وقلنا إن بتؤنث الصفة بإضافة حرف الأ إلى آخرها، زي مثلا كلمة جرون لو أنا عايز أأنثها هتبقى جروند، زي مثلا المثال ده لو أنا قلت نيكولا إي سوريون لو أنا عايز أأنثها هتبقى زوي إي سوريونت، يعني زودت للصفة حرف الأ.
القاعدة الثانية إن الصفة التي تنتهي بحرف الأو تبقى كما هي عند التأنيث، زي الصفات اللي هي سوسيابل اجتماعي، وتيميد اللي هو خجول، وسيرفيابل اللي هي خدوم، وسيمباتيك اللي هو لطيف، ورومانتيك اللي هي رومانسي. وكمان صفات الألوان اللي هي روج وجون وروز وجون وأورانج. الصفات دي بتنتهي بحرف الأو، إذا هتنفع مفرد ومذكر وتنفع مفرد مؤنث. تالت حاجة معانا اللي هي الصفة اللي بتنتهي بالأو أكسون تجي، ودي لما بنيجي نأنسها بنزود لها حرف الأو، زي في الصفات دي اللي هي كلمة أردني اللي هي بمعنى منظم للأشخاص، أو غونجي اللي هي بمعنى منظم للأشياء. رابع حاجة معانا اللي هي الصفات اللي ما بتتغيرش في التأنيث، والصفات دي زي كلمة سوبر اللي هي بمعنى رائع، ومارون اللي هو بمعنى اللون البني، وسيمبا اللي هو بمعنى لطيف. الصفات دي ما بتتغيرش في التأنيث، إذن هتنفع مفرد مذكر وتنفع مفرد مؤنث. أما عند جمع الصفة بنضيف لها حرف الاس، زي في الصفة دي اللي هي كلمة سوريون، لو أنا عايز أجمعها أحط لها حرف الاس، زي ما أقول إيلي جورمون، لو أنا عايز أجمعها هتبقى إيل سون جورمون. تاني حاجة معانا وهي الصفة اللي بتنتهي بحرف الاس أو حرف الاكس، تبقى كما هي عند الجمع. الصفات دي زي مثلا كلمة فرونسي، زي اونجلي، زي جرو اللي هو بمعنى سمين، زي جري اللي هي بمعنى رمادي، وسيريو اللي هي بمعنى جاد، واوغي اللي هي بمعنى سعيد، ونرفو اللي هي بمعنى عصبي. الصفات دي لما باجي اجمعها بسيبها زي ما هي، اذا هتنفع مفرد مذكر وتنفع جمع مذكر. ده كان بالنسبة للجمع المذكر. أما عند جمع الصفة جمع مؤنث بتؤنث الصفة ثم تجمع، يعني هحط لها الأو وبعدين الاس، زي في الصفة اللي هي بتي اللي هي بمعنى صغير، لو أنا عايز أجمعها جمع مؤنث هضيف لها الأو اس هتبقى بتيت. طيب احنا قلنا دلوقتي الصفة التي تنتهي بحرف الاس أو الاكس تبقى كما هي عند الجمع، يعني لما أقول مون فوازان اي نقط، طبعا كلمة مون فوازان دي مفرد مذكر، والمفرد المذكر اللي هي فرونسي. اما لو قلت مي فوازان سون نقط مي فوازان كده دي جمع مذكر. طب جمع المذكر اللي اخرها حرف الاس اللي هي برضو فرونسي، يبقى اذا فرونسي الاس دي كانت من اصل الصفة، تنفع مفرد مذكر وتنفع جمع مذكر. زي لما اقول مونامي اي نقط، مونامي اللي هو صديقي بيكون طبعا دي اول، زي لما اقول مونامي اي نقط، طبعا اول 3 صفات دول مؤنث لان بينتهوا بحرف الاو، يبقى هختار الاخيره اللي هي اوري، ودي كده مفرد مذكر. اما لو قلت ميزامي سون نقط دي كده جمع مذكر، برضو هختار الاخيره لان الاخيره اخرها حرف الاكس، اذا تنفع مفرد مذكر وتنفع جمع مذكر. كده دي القاعدة العامة في جمع الصفات. بقينا ملحوظتين مهمين جدا. أول ملحوظة إن الصفات التي تنتهي بحرف الأو لو أنا عايز أجمعها بضيف لها حرف الاس، بس كده احنا عرفنا قبل كده إن الصفات دي بتنفع مفرد مذكر وتنفع مفرد مؤنث، ولما أحط لها اس هتنفع جمع مذكر وجمع مؤنث. الملحوظة الثانية وهي ان الصفة اللي هي اورانج وسوبر ومارون، الصفات دي لا تتغير عند التأنيث او الجمع، يعني من الاخر كده الصفات دي بتنفع مع اي حاجة، تنفع مفرد مذكر ومفرد مؤنث وجمع مذكر وجمع مؤنث. اما الصفة اللي هي سيمبا لا تتغير عند التأنيث ولكن تجمع باضافة حرف الاس الى اخرها. قلنا الصفات دي بتنفع مفرد مذكر وتنفع مفرد مؤنث. لو انا عايز اجمعها هحط لها حرف الاس، فخلي بالك ان هي تنفع جمع مذكر وتنفع جمع مؤنث. وفي الحاله دي بيقوم جايب لي الفاعل جمع مذكر زي ميزامي، ميزامي كده دي جمع مذكر، وهيجيب الصفات كلها بتنتهي بالاو اس، وطبعا الصفه اللي بتنتهي بالاو اس بتبقى جمع مؤنث، بس انا هختار اللي هي سيرفيابل لان الاو هنا من اصل الكلمه، تنفع جمع مذكر وجمع مؤنث. زي لما يقول لي لي تيشيرت سون نوار، طبعا لي تيشيرت جمع مذكر، فانا المفروض هختار الجمع المذكر، هتلاقي الصفات كلها بتنتهي بالاو اس. طب هختار طبعا جون لان جون
الأو هنا من أصل الكلمة، فدي مذكر وتنفع مؤنث. يبقى احنا قلنا في بقى ملحوظتين. الصفة سيمبا لا تتغير عند التأنيث ولكن تجمع بإضافة حرف الإس إلى آخرها. سيمبا كده مفرد مذكر ومفرد مؤنث، سيمبا آخرها إس جمع مذكر وجمع مؤنث. زي ما يقول لي ماكوبين اي نقط، ماكوبين هتبقى سيمبا. أما لو قلت ميكوبين سون نقط، طبعا ميكوبين كده المفروض جمع مؤنث، فالمفروض الصفة تبقى آخرها الأو إس، ولا صفة هتلاقيها بتنتهي بالأو إس. طب إيه اللي هتنفع؟ اللي هي سيمبا، لأن هي في الأصل تنفع مذكر وتنفع مؤنث. أما الصفة اللي هي مارون وسوبر وأورانج، قال لي الصفات دي لا تتغير عند التأنيث أو الجمع، لا بتتغير في التأنيث ولا في الجمع، يعني لا أحط لها أو ولا أحط لها إس. زي ما أقول ساك سون، طبعا ساك دي كده جمع مذكر، يبقى هختار اللي هي مارون. أما لو قلت لا تخوس دي سارة اي نقط، لا تخوس دي مفرد مؤنث، يبقى اختار برضو مارون. اما لو قلت لي تخوس دي كده جمع مؤنث، لو انا هختار طبعا ولا واحده بتنتهي بالاو اس، بس هختار اللي هي سوبر، لان سوبر تنفع جمع مذكر وتنفع جمع مؤنث، او مفرد مذكر ومفرد مؤنث. تعالوا نشوف مع بعض أهم قواعد الدرس الثاني. أول حاجة لازم تعرفها وهو السؤال عن اليوم. لما بنسأل عن اليوم بنسأل بأداة الاستفهام كال، بنقول كال جور نوسوم، يعني في أي يوم نكون. ولما بنيجي نجاوب بنقول نوسوم زائد اليوم، زي ما أقول نوسوم لو فوندخيدي، يعني إحنا يوم الجمعة. ولما بنسأل عن الشهر بنقول en quel mois nous sommes، في أي شهر نكون. ولما بنيجي نجاوب بنقول nous sommes en mars، يعني إحنا في شهر مارس. وخلي بالك إن حرف الجر en بيجي قبل الشهور. لي جور دو لا سومان دي أيام الأسبوع، اللي هي ساميدي، ديمونش، لوندي، ماردي، ميركودي، جودي، فوندردي. ولما بنسأل عن الشهر بنقول en quel mois nous sommes، في أي شهر نكون بنقول nous sommes en واسم الشهر. تعالوا نشوف برضو الشهور اللي هي janvier، février، mars، avril، mai، juin، juillet، août، septembre، octobre، novembre، décembre. في عندنا فعل اسمه être né بمعنى ولد، وده طبعا في الماضي. طبعا انا لما باجي استخدمه بصرف فيرب être، يعني لو عايز اقول انا اتولدت اقول je suis né. عايز اقول مثلا انا اتولدت يوم 8/7 اقول je suis né le 8 juillet. ولما بسأل عن تاريخ الميلاد بقول quand tu es né، quand tu es né يعني متى ولدت. ولما بنسأل عن تاريخ اليوم بنقول quelle est la date aujourd'hui، quelle est la date aujourd'hui يعني ما هو تاريخ اليوم. ولما بنيجي نجاوب بنقول nous sommes le مثلا 8 مارس، احنا في 8 مارس. ملخص الدرس كامل هتلاقيه في الأسئلة اللي جاية دي. لما اجي اقول nous sommes نقط samedi، nous sommes نقط samedi، طبعا هختار اللي هي le. ليه؟ لأن اليوم بيسبق بأداة المعرفة le. أما لو قلت nous sommes نقط افريل هتبقى اللي هي on. ليه؟ لأن الشهر يسبق بحرف الجر اللي هو on. رقم 3 بيقول لي nous sommes نقط 22 مارس، 22 مارس، واليوم بيسبق بأداة المعرفة le، يبقى اختار le. يبقى لو عندي شهر بس اختار on، لو عندي يوم وشهر اختار le. nous sommes نقط 1er mai، وكلمة بخمية بمعنى الأول، اليوم الأول من الشهر بيسبق بأداة المعرفة le، يبقى أقول le premier mai. nous sommes نقط 11، هنا أختار le برضو 11 على الرغم من إنها مبدوءة بحرف متحرك إلا إنها تسبق بأداة المعرفة le وليس الأبوستروف. أما خلي بالك من التعبير ده، أما أقول nous sommes au mois de janvier، ده تعبير اسمه au mois de بيجي بعده اسم الشهر. يبقى احنا عرفنا ان اليوم بيسبق بأداة المعرفة le، حتى لو العدد مبدوء بحرف متحرك زي كلمة 11 اقول le 11 وليس الابوستروف. اما الشهر يسبق بحرف الجر on. وخلي بالك من التعبير اللي هو
au mois de طبعا او de apostrophe لو كان الشهر مسبوق بحرف متحرك. بعد كده عندنا ادوات الاستفهام. ادوات الاستفهام زي او اللي هي اين، وكون اللي هي متى، وكومون اللي هي كيف، وكي من للعاقل، وك او كاسك اللي هي بمعنى ماذا لغير العاقل، وكوا اللي هي بمعنى ماذا لغير العاقل، وكال اللي هي بمعنى ما او اي. ولو انت عاوز شرح ادوات الاستفهام بالتفصيل هتلاقي اللينك في صندوق الوصف. بس انا هراجع دلوقتي اكتر حاجه بتلخبطكم وهي الفرق ما بين كاسك وكوا وكال. طبعا كاسك وكو اللي هي بمعنى ماذا لغير العاقل، وكوا برضو معناها ماذا لغير العاقل، اما كال اللي هي بمعنى ما او اي. يبقى احنا دلوقتي عرفنا ان كاسك بمعنى ماذا بتسأل عن مفعول غير عاقل بس بتيجي في بداية السؤال، اما كوا برضو معناها ماذا لغير العاقل بس بتيجي بعد الفاعل والفعل، اما كال بمعنى ما او اي، ودي بنستخدمها لما يكون الحاجة اللي بنسأل عليها موجودة في السؤال. كده هيبقى فاضل لنا النفي وافعال التفضيل وكمان ضمائر التوكيد. تعالوا نشوف مع بعض كده النفي بتاع الجمله. طبعا عند النفي بنضع الفعل بين الن او الان ابوستروف والبا، زي ما اقول الجو او فوتبول هو يلعب كره القدم، لو انا عايز انفيها هتبقى il ne joue pas au football. اول قاعده عندنا في النفي ان بتحول ادوات النكره الان او الان او الدي الى دو او دي ابوستروف مع جميع الافعال ما عدا فيرب اتر. يعني لو انا قلت مثلا إيلا ان فخير يعني هو عنده اخ، لو انا عايز انفيها هتبقى إيل نبا دو فخير. خلي بالك الان اتحولت الى دو. اما لو انا بقول سيتان رومو هذه روايه وعايز انفيها هتبقى سي نو با، حطيت الاو اس تي ما بين الني والبا، اما هتفضل زي ما هي لان مع فيرب اتر انا ما بحولش ادوات النكره. عند النفي بتحول ادوات النكره اللي هي الان او الان او الدو الى دو او دي ابوستروف مع جميع الافعال ما عدا فيرب اتر. يعني لو قلت إيلا نقط كوبان، طبعا دي جمله مثبته وكوبان مفرد مذكر يبقى اختار ان. اما لو كانت الجمله منفيه زي ما اقول il n'a pas نقط كوبان، هنا في نفي طبعا يبقى اداه النكره هتتحول الى دو. لما اقول سي نقط بروفيسور برضو دي جمله عاديه مثبته وكلمه بروفيسور مفرد مذكر يبقى اختار ان. اما لو قلت سي ني با نقط بروفيسور طبعا هختار برضو ان. طب ليه هنا في النفي ما تحولتش الاداء الى دو؟ لان انا عندي هنا فيرب اتر، ولما يكون الجمله فيها فيرب اتر ما بحولش الاداء. وخلي بالك ان الافعال اللي هي ايمي وادوري وبريفيري وديتستي الافعال دي بيجي بعدها ادوات معرفه اللي هي اللو واللا والال ابوستروف والال اس، وخلي بالك ولا تتحول عند النفي. يعني لو انا قلت إيليم لو فوتبول وعايز انفيها هتبقى إيل نيمبا لو فوتبول. اما الافعال دي اللي هي بريفيري وديتستي وايمي وادوري الافعال دي دايما بيجي بعدها ادوات معرفه اللي هي لو ولا وال ابوستروف والال يو اس، والافعال دي دايما بيجي بعدها اداه معرفه سواء في الاثبات او في النفي. يعني لو قلت إيلام نقط فوتبول طبعا هختار لو إيلام لو فوتبول. اما لو قلت إيل نيم با طبعا برضو هختار لو فوتبول لان ادوات المعرفه لا تتحول عند النفي. بعد كده عندنا ضمائر التوكيد اللي هي لي برونوم تونيك، وضمائر التوكيد اللي هي مع الجو بتبقى موا، ومع التي بتبقى توا، ومع الايل بتبقى لوي، ومع ال بتبقى ال. ودي ضمائر بتيجي قبل ضمائر الفاعل، زي لما اجي اقول مثلا نقط تي ايجيبسيان طبعا احط توا او التوا تي ايجيبسيان يعني هل انت مصري، وبرضه بنستخدمها للسؤال باتوا. يعني مثلا انا ممكن اقول جو مابيل محمود انا اسمي محمود وعايز اسال واحد تاني عن اسمه هقول له اتوا وانت، اقول مثلا جو سوي ايجيبسيان اتوا وهكذا. بس كده دي كانت المراجعه. لو انت استفدت من الفيديو ده شير للفيديو عشان غيرك يستفيد، اشترك في القناه عشان يجي لك الحلقات اللي جايه ان شاء الله. السلام عليكم.
تعالوا نشوف أول سؤال. تعالوا نشوف حل أسئلة على المنهج كامل. أول سؤال بيقول لي جي نقط ميزامي لو ماتان. طبعا الجي النهاية بتاعتها حرف الأ، إذا أختار التانية. نو نقط لبيراميد. طبعا نو يبقى او ان اس اللي هي الأولى. رقم 3 فو نقط لبيراميد. طبعا مع الفو الفعل آخره أزد يبقى الأخيرة. رقم 4 سامي سارة. طبعا سامي وسارة بيساوي اي لافيك اس، إذا الفعل آخره ان تي يبقى التانية. رقم 5 ج نقط ندى. طبعا اللي هي جو مابيل. طبعا احنا بنضاعف حرف ال اللي هي التالتة. ال نقط مروة. طبعا هتبقى ال صابيل اللي هي التانية. رقم 7 نو نقط رامي سامي. نو يبقى الفعل آخره او ان اس اللي هي الأولى. نو نوزابلون. رقم 8 سامي ام نقط او ريستورون. هنا في فعل اللي هو فيرب ايمي، يبقى الفعل التاني في المصدر. في قاعدة بتقول إذا كان هناك فعلين في الجملة الأول مصرف والثاني في المصدر، إذا أختار التانية. رقم 1 السؤال التاني منى اي موا. اتفقنا قبل كده إن أي اسم زائد الضمير موا بيساوي النو، إذا هتبقى صم. وأي اسم زائد موا قلنا اهو يبقى او ان اس اللي هي التالتة. اما اي اسم زائد توا بيساوي الفو، اذا اختار الازد. طبعا لما اقول انت ومنى يبقى انتم اللي هي فو يبقى ازد. رقم 4 تي نقط إليف. انت ايه تلميذ يبقى انت تكون يبقى فيرب اتر اللي هي التانية. إيل نقط ايجيبسيان هو يكون مصري يبقى فيرب اتر اللي هي إيلي. 6 كالاج نقط تي. طبعا هتبقى كالاجتي اللي هي التانية فيرب افوار. كالاج نقط إيل. طبعا تصريف فيرب افوار مع الإيل اللي هي إيلا اللي هي الأخيرة. رقم 8 كالاج نقط إيل. طبعا إيلا فيك اس يبقى او ان تي. رقم 9 نو نقط انو فالامي. احنا ايه صديق جديد يبقى اقول احنا عندنا اللي هو نوزافون اللي هي التالتة. السؤال رقم 10 بيقول لي إيل نقط ان ستيلو. طبعا هتبقى إيلا هو معاه قلم. نو نقط دي ستيلو. احنا ايه لام يبقى نوزافون احنا معانا. طب نو نقط إلاف احنا ايه تلاميذ يبقى نحن نكون اللي هي صم. رقم 3 إيل سون نقط هما بيكونوا يبقى طبعا هتبقى إلاف الأخيرة. طب نقط آج إيلا. طبعا هتبقى كل اللي هي التانية كالاج إيلا ما عمره. سي نقط إينامي. طبعا هتبقى اي اس تي سي أبوستروف بيجي بعدها اي اس تي. رقم 6 سا نقط بيان هتبقى سافا بيان هل أنت بخير. رقم 7 جو سوي إيجيبسيان أنا أكون مصري ايه. تمام هتبقى ايه توا اللي هي التانية. رقم 8 نقط جو سوي إيجيبسيان ايه أنا أكون مصري يبقى هقول موا جو سوي إيجيبسيان. طب نقط أبيت أوكار. نقط أبيت أوكار طبعا هتبقى اللي هي طبعا دي متصرفة يا إما مع الج يا إما مع الإيل، بس طبعا مش هتنفع الج عشان المفروض أبيت مبدوءة بحرف متحرك، إذا أختار التانية اللي هي إيل. رقم 10 نقط سي هتبقى كي سي بمعنى من هذا. سي نقط بروفيسور هتبقى سيتان مفرد مذكر. سي نقط ميزون هتبقى سيتين مفرد مؤنث. سي نقط كاييه سيتان كاييه مفرد مذكر. جو في ان نقط اوتيل الأش يعامل معاملة الحرف المتحرك، إذا أختار الأبوستروف. سيتين نقط هتبقى فوازين اللي هي التانية. رقم 6 إلا ان هتبقى ان فوازان اللي هي الأولى ان فوازان. رقم 7 نقط اي ان نوفو ستيلو طبعا هتبقى سي أبوستروف اي اس تي اللي هي الأخيرة. رقم 8 نقط سون ميزامي هتبقى سي سون ميزامي. رقم 9 نقط اي مون بروفيسور تمام هتبقى سي مون بروفيسور.
طيب نقط اي مون بروفيسور، تمام، هتبقى إيل هو يكون، إيلي مون بروفيسور. نقط مون بروفيسور طبعا طالما ده اسم بدون فعل إذا أختار فواسي اللي هي الأولى. رقم 2 إيلي نقط هتبقى إيلي، تمام، اللي هي جورمون مفرد مذكر. طب لافي البنت ايه نقط طبعا مفرد مؤنث إذا أختار الأخيرة اللي آخرها حرف الأ. رقم 4 هاني بريفير، بريفير بمعنى يفضل، طبعا ده فعل يبقى اللي بعده في المصدر اللي هي الأخيرة مونجي. 5 مون نقط ايه سوريوند، طبعا ده كده سوريوند مفرد مذكر إذا أختار تمام اللي هي التانية مونامي. مو نقط ايه سوريوند، طبعا سوريوند هنا مفرد مؤنث إذا أنا عايز مؤنث. طب أنا عندي كوبين مؤنث وأمي مؤنث وساغ مؤنث. الفكرة إن مو بتيجي قبل المفرد المذكر أو المفرد المؤنث المبدوء بحرف متحرك، إذا أنا محتاج مفرد مؤنث مبدوء بمتحرك اللي هي كلمة أمي. السؤال رقم 7 نقط كوبين دو سامي اي سوريوند، طبعا كوبين مفرد مؤنث إذا أختار لا وما ينفعش أجيب إن في بداية الجملة. رقم 8 إيلي نقط طبعا مفرد مذكر إذا أختار تيميد لأن تيميد قلنا تنفع مذكر وتنفع مؤنث. رقم 9 إيلي نقط هتبقى إيلي سوسيابل، برضو قلنا سوسيابل تنفع مذكر وتنفع مؤنث. إيلي نقط هتبقى رومونتيك، رومونتيك برضو نفس القصة قلنا تنفع مذكر وتنفع مؤنث. السؤال اللي بعده معصير أختي إيه نقط هتبقى سيمبا، طبعا المفروض كلمة سير مؤنث ولا واحدة بتنتهي بحرف الأ، بس سيمبا لا تتغير عند التانيث. رقم 2 ما شامبر اي نقط حجرتي بتكون طبعا مفرد مؤنث إذا أختار سوبر اللي هي رائع. رقم 4 رقم 3 الأول. رقم 3 مع شامبر اي نقط طبعا مفرد مؤنث إذا أختار تمام بتيت. طب مع كلمة أردنيه برضو آخرها حرف الأ، بس اعرف كلمة أردنيه دي بتيجي مع العاقل. رقم 4 إيلا إنتروس طبعا مفرد مؤنث، تمام أختار فيغت اللي هي التالتة. إيلا إنتروس مفرد مؤنث، طب ما فيش ولا واحدة بتنتهي بحرف الأ، أختار سوبر لأنها لا تتغير عند التانيث. السؤال اللي بعده إيلا أنسق نقط طبعا مفرد مذكر اللي هي الأولى جري الرمادي. مون فوازان اي نقط طبعا مفرد مذكر إذا أختار سوسيابل، قلنا سوسيابل تنفع مذكر وتنفع مؤنث. رقم 7 مون فوازان اي نقط طبعا مون فوازان ده مفرد مذكر إذا أختار تمام اللي هي سوسيابل. سوسيابل قلنا تنفع مفرد مذكر ومفرد مؤنث. أما رقم 8 إيلي نقط طبعا مفرد مؤنث ولا واحدة بتنتهي بحرف الأ إذا أختار سيمبا تنفع مذكر ومؤنث. 9 لكوبين دي سامي صديقات سامي أو رفقاء سامي، طبعا ده كده جمع مؤنث إذا أختار الجمع المؤنث اللي هي التالتة اللي هي بافارد. رقم 10 سيتان كرايون طبعا ده كده مفرد مذكر إذا أختار اللي هي كلمة فاخت، فاخت اللي هي التانية. تعال نشوف السؤال اللي بعده ليسك الشنط سون نقط طبعا ده كده جمع إذا أختار التاني. رقم 2 زوي اي مارتين سون نقط طبعا ده كده جمع مؤنث إذا أختار الأخيرة اللي آخرها اس. رقم 3 ايجو اي لورا طبعا ده كده جمع مذكر إذا أختار التانية اللي آخرها اس. أحمد اي علي برضو ده كده جمع مذكر إذا أختار التانية اللي هي جورمون. رقم 5 سي نقط سيتان ليفغ طبعا ده كده غير عاقل وجاي بعد الفعل والفعل إذا أختار كوا التانية. نقط سي مونامي طبعا عاقل إذا أختار الأخيرة اللي هي كي بمعنى من للعاقل.
رقم 7 نقط اس، طبعا هتبقى كياس اللي هي التانية بمعنى من هذا. نقط اسك سي، طبعا اللي هي كاسك سي اللي هي الأولى بمعنى ما هذا لغير العاقل. لزيو دي مها، عيون مها، طبعا جمع مذكر، إذا أختار التالتة اللي هي بلو. السؤال اللي بعده نقط ايه لانيفرسير دي تامير، طبعا هتبقى تمام كون، يعني متى عيد ميلاد مامتك. نقط تيا دون تاتخوس، يبقى أقول كاسك اللي هي كاسك تيا، ماذا لديك في المقلمة. رنا ايه ني نقط مارس، طبعا اتفقنا ان طالما في شهر ياخد اون اللي هي التانية. رقم 4 نقط اونز افريل، طبعا المفروض يا جماعة اونز المفروض يجي قبلها الا ابوستروف، بس هنا قال لي ان العدد اونز والعدد ويت يسبق بلو وليس الابوستروف. رقم 5 أسامة ايه نقط اون مارس، طبعا مفرد مذكر اذا اختار الأولى. رقم 6 زوي ايه نقط اون مارس، طبعا هنا كلمة زوي اسم مفرد، اسم مفرد ومؤنث، اذا اختار التانية اللي هي ني. منى نقط اج، كلمة اج ده مفرد مذكر اذا اختار الاولى. تييني كون اللي هي بمعنى متى ولد. ليزيليف نقط ديليفر، التلاميذ ايه كتب، يبقى التلاميذ اون اللي هي او ان تي معاهم كتب. طب ليزيليف نقط سيمبا، التلاميذ ايه، طبعا سيمبا يعني لطيف اذا اختار سون اللي هي بمعنى يكون. بعد كده عندنا جيني با نقط قيد اكسرسيز، طبعا في النفي اداة النكرة بتتحول الى دو يبقى الاخيرة. لو انا قلت سي نقط قيه طبعا هتبقى التانية، ده مفرد ومثبتة يبقى ستا قيه ديكسرسيز. اما لو انا قلت سيني با نقط قيه ديكسرسيز هتبقى زي ما هي، لان قلنا عند النفي تتحول ادوات النكرة الى دو او دي ابوستروف مع جميع الافعال ما عدا فيرب اتخ، يبقى تفضل زي ما هي. جادور لا ميوزيك ايه، تمام هتبقى ايه توا وانت. نقط ادور لو سينما يبقى هتبقى موا. طب نقط تي بريفير لمات، طبعا تي يبقى توا تي. جيم لروج نقط لمات، انا احب اللون الاحمر، و اللي هي ايه الاخيره الرياضيات. موا نقط جمابيل اسامه، يبقى موا اسي وانا ايضا. طب جيم نقط لمات يبقى جيم بوكو، انا احب الرياضيات كثيرا. طب تو بريفير نقط كولير هتبقى تو بريفير كالكولير يعني اي لون تفضل. مدام فو زت، طبعا هنا الفو للاحترام فاختار مفرد مؤنث هتبقى التانية. جي جو نقط فوتبول هتبقى او فوتبول. جينمبا نقط تو هتبقى جينمبا دي تو اللي هي بمعنى اطلاقا او على الاطلاق. تعالوا نشوف مع بعض حل بعض اسئلة المواقف. طبعا زي ما انتوا عارفين ان اسئلة المواقف هتبقى 5 اختيارات، يعني هيبقى فيه اجابتين صح، احنا هنختار اجابتين صح. اول سؤال بيقول لي تي سالي تونامي، انت تحيي صديقك، بتحيي صديقك، يبقى تي دي هتقول طبعا هنقول سالي اللي هي بمعنى اهلا، او بونجور اللي هي بمعنى صباح الخير، يبقى و او. رقم 2 tu te présentes، انت تقدم نفسك، tu دي هتقول تمام اللي هي جو مابيل رامي، انا اسمي رامي، وموا سي علي، انا اسمي علي. السؤال الثالث tu prends congé، انت تودع مثلا تيكو مع اصدقائك، tu دي طبعا للوداع بنقول يا اما بليس يا اما تشاو. السؤال الرابع تي دوموند ان كمرض، انت تسأل زميلك صنه عن اسمه، تي دي انت هتقول له طبعا هتبقى كومو تيتابل، كومو تيتابل، او كالي تونو ما هو اسمك. تي ايدونتيفي ان بيرسون، انت تحدد هوية شخص، تي دي لما بتحدد هوية شخص اذا دي
إجابة، يعني هتقول فواسي علي مون فوازان، كده أنت قدمت هويته أو عرفت هويته. أو تقول ستان كوبان دي تونس، هذا رفيق التنس. ستة tu prends congé tes بارون، أنت تودع والديك، طبعا هتقول أوروفوار إلى اللقاء، أو تشاو اللي هي سي. رقم 7 tu décris une amie، أنت تصف صديقة. tu دي هتقول لما بتوصف صديقة واحدة هتقول يا إما إلي سوسيابل هي اجتماعية، أو إلي تيميد هي خجولة. 8 tu identifies un voisin، أنت تحدد هوية جار. كاسك دي ماذا تقول، طبعا هتبقى الأولى اللي هي سيتان كريم، أنا مي دي كارتيه، أنا مي دي كارتيه يعني صديق الحي. وكمان ممكن أقول سي سامي، هذا سامي، أن كوبان دي كارتيه برضو رفيق الحي. السؤال رقم 9 tu prends congé de tes parents، كاسك tu dis ماذا تقول، طبعا قلنا اوروفوار وصالي مي بارون. رقم 10 tu demandes à ton ami، انت بتسأل صديقك son état de santé، الحالة الصحية. كاسكيل دي هو هيقول، تمام، اللي هي هو هيقول با تري بيان، با تري بيان، او il ne va pas bien، il ne va pas bien اللي هي بمعنى ليس الأمر بخير. رقم 11 tu parles de ton sport préféré، أنت تتحدث عن رياضتك المفضلة. كاسك دي ماذا تقول، بتتكلم عن الرياضة المفضلة، يبقى هتقول تمام اللي هي بي جيم لو باسكت، أحب الباسكت، وجي بريفير لتنس، أحب التنس. رقم 12 tu présentes une copine de classe، أنت تقدم رفيقتك في الفصل. كاسك دي ماذا تقول، طبعا هتبقى الأولى سي سارة، سي سارة إن كوبين دو لا جلاس. وكمان ممكن أقول سي كلارا أو سي لارا إن كوبين دو ليسي. رقم 13 tu salis ton ami le soir، أنت تحيي صديقك للسوار في المساء. إذا هتقول اللي هي يا إما بونسوار، بونسوار اللي هي مساء الخير، أو بون سواري يعني سهرة سعيدة، بون سواري. رقم 14 tu demandes à ton ami، أنت بتسأل صديقك أو بتطلب من صديقك دي ديكرير سي كاركتير، أن يصف شخصيته. كاسك دي ماذا تقول، طبعا هتبقى الأولى اللي هي كومون تيه، ما صفاتك، كومون تيه. أو ممكن كمان أسأل أقول تا كاركتير سي كوا، تي كاركتير سي كوا. السؤال رقم 15 tu parles de tes défauts، كلمة ديفو يعني عيوب، أنت تتحدث عن عيوبك. كاسك دي ماذا تقول، تمام هتقول مثلا je suis nerveux، دي يعني عصبي، أو je suis bavard، أنا ثرثار. ton ami mange beaucoup، صديقك بيأكل كثيرا، et a beaucoup d'amis، وعنده أصدقاء كتير. يبقى تي دي أنت هتقول بياكل كتير، يبقى gourmand اللي هي سي. و a beaucoup d'amis عنده أصدقاء كتير، يبقى يا إما هتبقى sociable اجتماعي. 17 تا كوبين رفيقتك، نبار لبا وزوتر لا تتحدث إلى الآخرين، مي سا شامبر ايرونجي ولكن غرفتها بتكون منظمة. يبقى تمام هتقول إن هي خجولة، ما بتتكلمش مع الآخرين، يبقى إلي تيميد اللي هي التانية دي، إلي تيميد. وبتنظم غرفتها، يبقى هي أردني، إلي أردني اللي هي الأخيرة. السؤال اللي بعده رقم 18 تي تنفورم، أنت تستعلم سير لاج دي تونامي، بتستعلم عن عمر صديقك. كاسك تي دي ماذا تقول، طبعا بتستعلم عن عمر صديقك، هتقول له كالاجاتي اللي هي بمعنى ما عمرك، كالاجاتي. وكمان ممكن أقول له توناج سيكوا يعني ما عمرك، سوناج أو توناج سيكوا. 19 منى إيه ساسير، أخت
منى واختها اون سيزون عندهم الاتنين 16 سنة. كاسك منى دي، منى بقى هتقول ايه؟ طبعا منى هتقول جي ان سير جيميل، يعني ان انا عندي اختين توأم. وطبعا المفروض هقول كمان اللي هي ما سير اي موا افون لماماج، يعني عندنا نفس السن او نفس العمر. تون امي تو دوموند، صديقك بيسألك تون ايتا دي سونتي، عن حالتك الصحية. كاسك تو دي، ماذا تقول؟ انت هتقول ايه؟ طبعا هقول كومسي كومسا، يعني بين وبين، كومسي كومسا. وممكن اقول كمان تري بيان اللي هو بخير. السؤال اللي بعده تي ديكري تون ساكادو، انت بتوصف شنطة او الشنطة. كاسك تي دي، انت هتقول طبعا هتقول انت بتوصف الشنطة، يبقى ممكن اقول إيلي كولوري، يعني هي ملونة. وممكن اقول كمان او سي جرون اللي هي بمعنى كبيرة.